مساء الخير. كومون سافا؟ مرحبا بك في المكتب. أنا حاليا راني في مكتب صغير هو اللي نقدر نخدم فيه خير من المكتب الوزاري، لأن كاين لي كوليغ لي كيب كامل يخدموا، واني سرحتهم باش عندهم دي ميسيون، باسكو عندنا دي كونسي انترمينيستيريال، دي كونسي دو غوفرنمون، وين نتكلموا على الوضع الحالي. أنا لما تنصبت على هذا كوزير صحة كانت فيه تعليمات وكان مخطط تاع الحكومة، un plan du gouvernement avec des axes, et j'ai établi des priorités، أولويات. ونظن كانت عندي فرص وتكلمت عن الأولويات، خاصة بتوليد لي ماترنيتي لي زورجانس البلان كونسير. هذا في أقرب وقت إن شاء الله، بالثقة نتاع المواطنين وبالثقة نتاع الإطارات اللي يشتغلوا معها. حاليا الموضوع اللي نتكلموا عليه هو موضوع الوقت، سي لو سوجي دو مومون، سي لو كورونا فيروس و كوفيد 19 اللي كي ديماري en janvier، كي ديماري en Chine. كلنا نظنوا حنايا باللي في الصين. Bien sûr, on est affecté, on ne veut pas que les humains subissent ce malheur. هذايا par milliers مصابين بالفيروس وفيهم وفيات. لكن لما انتشر عندنا في إيطاليا في أوروبا، وخاصة في إيطاليا وبعدها في فرنسا وبعد في إسبانيا، أصبح على أبوابنا. إذن كنا لما انتشر الفيروس في الصين on a pris nos dispositions باش نكفيو رواحنا بلي ماسك بكل وسائل. لكن لما أصبح في إيطاليا رفعنا ليتا دو فيجيلانس، وشفنا إذا احنا رانا مستعدين لمكافحة هذا الوباء ولا. إذا خذينا الإجراءات، شفنا توت لي كونتيتي دو ماسك اللي عندنا في المستشفيات، طلبت كل المستشفيات تعطيونا الكمية تاعهم، وقلت لهم ياخذوا عدد عندهم ثم لحماية المواطنين تاع كل ولاية، والزيادة نجيبوه عندنا في لافارماسي سنترال دي زوبيتو باش حنا اللي نعرفوا كيفاش نوزعوه على حسب الاحتياجات. هادو في لي ماسك، في لي زاناليز لي تيست عندنا معهد باستور، لكن ما كانش محضر روحه لهذا الفيروس، لأنه فيروس خاطئ ما يشبهش الآخرين. إذا زدنا encore دي بوسيبيليتي دو تيست في وهران، وبعد في قسنطينة، وبعد في ورقلة، وبعد إن شاء الله نعاودو نزيدو نديرو دي بوسيبيليتي دو تيست في جويعات أخرى باش ما ينقلوش لي تيست نتاعهم من بعيد حتى لانستيتيو باستور. دونك بور لي تيست وزدنا لا كونتيتي، ورانا زايدين نستوردو encore لي كونتيتي بور لو تيست. على لو تيست جو فو بريسيزي للمواطنات والمواطنين باللي سو ني با نيمبورت كي دوموند ان تيست. لو تيست هذايا الطبيب هو اللي يطلبو، وكاين اللي يجوا يسألوا يطلبوا على التيست إذا ما كانش عنده احتكاك مع واحد مصاب بالفيروس، إذا ما كانش في منطقة اللي فيها الفيروس. علاش يحتاج؟ لأن كثير الناس عندهم جوست اون غريب. إذا الطبيب هو اللي يطلب لو تيست. لو تيست هذا يروح لانستيتيو باستور ويطلب 3 سوايع 4 سوايع وتكون عندنا النتيجة نتاعو. حاليا رانا في 45 حالة من بداية الوباء هذا دوبي ليبيديمي. في 12 خرجوا، دونك من 45 نقصوا 12، وفيهم 4 توفوا ربي يرحمهم. وحنا رانا مستعدين، راني في انتظار وعندي تواصل ومواصلة مع l'Institut Pasteur. À tout moment, je reçois les informations. Donc ça pour les tests. Pour les caméras, tous les aéroports étaient dotés de caméras. On a commandé des caméras, on a importé des caméras. Maintenant que les aéroports بقاو غير الجزائر وقسنطينة ووهران، جبنا لي كاميرا نتاع سطيف، نتاع عنابة، نتاع الشلف، نتاع تلمسان باش نقويو لي كاميرا في وهران. في حاليا فيها قرار نتاع سسبانسيون دو تو لي فول. هذه نعاودوا لي كاميرا هذو ممكن نديروهم في اماكن حساسه، في dans certains endroits وداخل المستشفى ووزاره ومؤسسه ومسجد، ولا نشوفوا وين يكون فيهم
la possibilité de les installer. Voilà, donc les masques. Alors les masques, on en a en quantité, en sachant que comme ce qui se passe dans la Chine ou l'Italie, c'est pas tout le pays. Donc la Chine, c'était la province de Hubei, et puis exactement dans la ville de Wuhan. Donc إذا احتاجنا les masques نحتاجهم. ممكن حاليا par exemple il y a un épicentre عندنا كلوستر مكان هو بليده ولا بوفاريك، لكن واش ننبه المواطنين il ne sert à rien à avoir des masques pour tous. لأن الماسك ما يحميش اللي ماهوش مريض. الماسك يديروا اللي مريض يديروا لأن لما يتكلم ولا يسعل يرمي البزاق، يرمي دي قتلات قطرات صغار، وهذا يروحوا لشخص واحد آخر. إذا كان الشخص ماهوش مريض يديروا سانسيراريا، حتى ويديروا يكون مقابل واحد مريض ويسعل يبعث له هذاك البزاق، ما يدخلش في فمه لكن يلصق فيه في كل مكان، في يديه في حوايجه ويعاود عليه. إذا لي ماسك إلا أو العمال سيتان لي بروفيسيونيل كي فون ترافايي، لي ميدسان، لي انفيرميي، تو البيرسونيل، او بيان اللي مصابين بالمرض. دونك ما كان له الناس ما يدير له حتى شيء. يدير الماسك يحمي إلا فمه وين كاين الماسك، لكن إذا قابلوا مريض ولا سعل يجيه الفيروس. هذا الفيروس هذايا يلصق في كلش، يلصق. نزيد بالمناسبة يقول لك سخانة الحرارة سو ني با بروفي، ماهوش مأكد بلي الحرارة بعد 27 فوق 27 تقتلو، هو يموت، هو يكون خارج الجسم خارج الخلايا يموت 9 سوايع 12 ساعة يموت. الحرارة لا، ماهوش صحيح، لأن لو نقول حقيقة الفيروس هذايا كيما اللي تاع السراس ولا تاع الميرس يحب لي بومون ولا باري ريسبيراتوار الجهاز التنفسي، ويحب البرد، لأن لا غريب كثيرة سورتو كثيرة كثرتها في البرد. لكن لما نقول ما يعيش في الحرارة، لماذا في سلطنة عمان وفي الإمارات وفي بحرين وفي السعودية وفي إيران وفي الدول الأخرى اللي حرارة أكثر من الحرارة نتاعنا هنايا وراهم مصابين، خاصة بالإيران، وهي إيران راهي في حالة كبيرة. هذا بالنسبة للكمامات. بالنسبة للجيل هذاك ولا الجيل مليح، لو جيل غسل اليدين، هذه درك نتكلم عليها من لي ميزور دو بريفونسيون، على الأقل 20 ثانية أو 30 ثانية الغسل مليح مليح مليح. اللي ما عندوش جيل الصابون يكفي، الصابون وحده يغسل مليح، يحك مليح وكل شيء عاود يشلو بالماء، الصابون يكفي. على واش نزيد نتكلم لك خاصة على الوضع الحالي. احنا نحب نطمن المواطنين باسكو لو دوزيام مال سي لا بانيك. اخطر شيء بعد الكورونا هو لا بانيك، الخوف. حاليا رانا نشوفوا الجزائريين واعيين بالنسبه للخوف، لان راهم يشتغلوا عادي لاباس عليهم. في المستشفيات ما كانش كثير مرضى، يا با دافلو دو مالاد او نيفو دي زوبيتو، لا في تو افي نورمال. حنا هذا الشيء حابينه حنا باش ما تكونش لا بانيك. لازم اذا ما هما ما عندهمش لا بانيك، حنا عندنا لا بانيك. حنا ماناش حاب تكون لا بانيك عند الاشخاص، ما حنا لازم تكون عندنا. علاش؟ في صالح المواطنين لازم تكون عندنا لا بانيك، لازم نتجندوا، لازم نحضروا نفوسنا، ما نخطوش المكاتب. حنا المكتب رانا نشتغلوا صباح وعشيه صباح وعشيه باش نوفروا كل الوسائل اللازمه لحمايه المواطنين والمواطنات، وتعلموا باللي هذا من الاهتمام الدوله واهتمام خاصه رئيس الجمهوريه. اذا واش لازم الناس يديروا؟ واش نقول للناس سا سي تري تري امبورطون. لو فيروس هذا ينتقل من شخص الى شخص، لازم ما يقربوش بعضاتهم، لازم تجمعات. وعطينا تعليمات تو لي ريغروبمون سون سسبوندو سون ديكونسيي سون انتردي. Tout type de regroupement, je n'ai pas à préciser. Là où il y a foule, là où il y a des personnes يتلاقاو وما يتعارفوش، ممكن واحد فيهم راهو حامل هذاك الفيروس وممكن يعدي، خاصة في الأماكن les endroits fermés. Je peux parler des mosquées, je pense ماهيش من صلاحيتي، مي وزير الشؤون الدينية فيه فتوى وفيه دي كونساي دي ريكومانداسيون. في تونس، في الكويت، في بعض الدول الصلاة في البيوت ما فيها والو، صلاة فرض على كل حال، ما يكون خطر على الأمة الناس يصلوا في بيوتهم، لأن باش
ما يتناقش المرض بيناتهم. فيه شيء اخر مهم جدا، نتكلم عن الحراك ما عنديش تدخل في هذا الشيء هذايا، لكن نتكلم عن التجمع نتاع الحراك. on devrait je pense en avoir de la sagesse pour tous pour suspendre le حراك est un moyen de revendiquer المواطنين يناديوا على حقوق، على اشياء، على تغيير، هذا من حقهم، انا ما ندخلش فيه، لكن فيه خطر، وخاصه الحراك، لان لما يكون نقولوا تجمع نتاع عرس ولا نتاع جماعه ولا حتى مؤتمر، الناس يتعارفوا ويعرفوا اللي كان في الخارج واللي ما كانش في الخارج، اللي مصاب اللي ماهوش مصاب. لكن الحراك عشرات الالاف من كل جانب، من كل مكان، من كل، ويعيطوا والريح يزيد يمشي. لي قوتلات هذو ماهوش على متر لان لي قوتلات لما يكون الريح، انا نظن، انا على حسب رايي انا هذا كطبيب اولا وكوزير صحه، انا نظن كل التجمعات وكل واحد يفهم التجمعات سسبوندو حتى نقضيو على هذا الوباء. اذا وسائل الوقايه معروفه، كل احنا رانا درنا نيميرو فير، درنا دي سبوت، دي زافيش، دي كومونيكي دو بريس، دي بوين دو بريس تو لي جور. نظن كل الجزائريات والجزائريين على بالهم، عندهم انترنت، عندهم كل وسائل على بالهم. حنا واش نقول لهم، سي ان سوجي تري بريوكوبون، الحاله خطيره جدا جدا، خطيره في اوروبا، السيناريو اوروبيا يخوف كثير. حنا حاليا عندنا عدد قليل، هذا العدد يجعلنا حنايا بدون ما اوني بري دو كور دو فيتاس كيما اوروبا، كيما ايطاليا، كيما فرنسا، حتى لما انتشر كثير والفيروس منتشر في البلاد باش خذاو الاجراءات وممكن تعبوا. احنا قبل ما ينتشر، احنا في الحاله هذه خلينا كل اجراءات ومازال تتخذ، ومازال عندنا اليوم برك جاو دي باليت دو برودوي بور فير فاس. اذا المجندين يا دي سيلول اللي خذينا احتياطات. انا تنقلت اليوم في مستشفى ماهوش بعيد عن الجزائر باش ندير توت اون يونيتي دو غراند انفيرغور دو ريانيماسيون. حاليا ما راش نشوفوا لا comment dirais-je, l'expansion du virus. On est en train maintenant de passer à une phase, comme en Europe, de situation grave. لأن 5% يكونوا في حالة خطيرة، ممكن يحتاجوا قاعة الإنعاش، يحتاجوا les respirateurs. Donc on a fait un état de tous les respirateurs du pays et on va faire un dispositif dans tous les pays, au moins 25 centres qui seront prêts et dotés de respirateurs pour faire face à une situation, et on va développer quelques unités de référence où on mettra une grande quantité de respirateurs. نتمنى ان شاء الله ما نحتاجوهمش، لازم يكونوا المواطنين باللي خذينا هذه الاحتياطات. اذا باش نلخص لك ونتم، احنا رانا on est dans un état de mobilisation générale tout le temps. On veut pas exprimer cette situation pour que la population soit confiante et tranquillisée, mais on a une analyse très juste et très dramatique, si vous voulez, de la situation. Je n'ai pas besoin de l'exprimer. On voit très bien en Italie en 24 heures 250 morts. Comment est la situation. Donc c'est la préoccupation du moment, c'est le souci du moment, c'est la mobilisation de tous. Tout le ministère est mobilisé, tous les départements sont mobilisés, tous les autres ministères sont, tous ceux كلهم معنيين اللي معنيين بالامر كلهم راهم مجندين. احنا هذا ما يدلش على الحاله الصحيه نتاع الجزائر. Cela ne traduit pas un état d'indigence ou de défaillance du système algérien, même s'il n'est pas particulièrement performant. Les pays les plus développés, chauffés parmi les meilleurs systèmes de santé en France, qui est le système français, chauffé الحالة اللي راهو فيها منعوا التجمعات حتى 50 واحد، اللي ريستو يغلقوا، شوفوا الاسبان غلقوا كلش الا وين تاع l'alimenteur ou les stations d'essence ou les qu'est-ce qu'il y a d'autre, les officiers. Sinon les villes sont mortes. وحنا نتفاجئوا لما نشوفوا هذه المدن مغلوقه والناس تدخل في ديارهم وكلش، نشوفوا تجمعات، ونشوفوا خاصه لما
وقفنا les écoles et tout, les gens sortent, les gens vont les centres commerciaux. Je pense qu'il faut réduire les regroupements, les sujets âgés, les كبار فايتين 70 80 سنة خاصة اللي عندهم أمراض خاصة الأمراض تاع الجهاز التنفسي des maladies respiratoires doivent rester chez eux, les enfants doivent rester chez eux, les déplacements doivent être suspendus, c'est-à-dire que chacun va développer en lui-même الوعي, chacun va être responsable de lui-même et par là même de tous ceux qui l'environnent. La situation est très grave à l'étranger. Elle ne l'est pas. C'est pour ne pas basculer dans cette situation. Et je pense que la mesure qui a été prise de suspendre tous les vols est une mesure salutaire. Salutaire parce que tous les cas, ce sont des cas introduits. Nous n'avons pas de cas autochtones. Donc, إذا توقفوا كل الرحلات عندنا هذو لي كلوستر هذو لي فوايي اللي عندنا ان شاء الله نتحكموا فيهم ونطلبوا ربي ان شاء الله يوفقنا وبال بالوعي نتاع كل جزائري وبال la sensibilisation, la prise de conscience de la situation de tous les Algériens, et nous l'avons démontré dans le passé. Je pense que nous pourrons faire face à cette situation. Sahiti.